السلام عليكم اخواتي الكريمات، اهلا ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد من فيديوهات سلمى اكسسوار. ارحب بكل اخت كالعاده، ارحب بكل اخت كانت معنا، واشكر كل اخت تدعمني في القناه، وما نقول لكم مرحبا بكم في عائلتي الصغيره. اذا اليوم كما راكم تلاحظوا معايا سيدي عندنا دي زانو خليتهم باش نعمرهم كيف دونك انا نو c'est pas comme ماشي كيما درت لكم la dernière fois. C'est juste on a rempli cette fois-ci, on a rempli, on a fait des mailles serrées. donc راح نكتشفوا هاد الصدر مع بعضنا، راح نخدموه كيف دونك بور سالا انا نقول لكم في الادوات واش لازمنا، تسمع واش لازمنا كادوات باش ما تقولوش ما على بالناش. دونك بور سا جي besoin de 14 انو، 14 من لي زانو صغار كبار موين. انا جي في avec les moyens cette fois-ci. j'ai fait avec les moyennes. deux bobines de orange ولا لا كولر اللي حبيتوها، deux bobines de orange et deux bobines de noir في حالتي انا. sinon deux bobines de chaque couleur، تسمى زوج كباب من شاك كولر رايحين تخدموا بهم. اذا حبيتوا تخدموا بهم اوني دونك جو ديري 3 باغ اكزومبل، راح نخدموا الخيط على زوج. اذا نبداو. انا لي نوار كملتهم في لي 14 انو، تما راح نعمروا هادو 14. عمرت 10 منهم اون نوار، عمرت 10 اون نوار. ورايحه نعمر الان معاكم ان اورانج، واحد بالبرتقالي كنت معمره هكذا، دونك دو اورانج. والفيديو القادم راح نديرو، الفيديو القادم ان شاء الله حندير زوج ملتي كولور، تما نص نوار والاورانج، واللي درتو كومبليتمون لا كولور اوني حتكدير تما 14 تاعها نورمال. اذا هذا الفيديو هي البدايه تاع الجزء الاول من السلسله. راح نقول لكم، راح نخلي لكم cette fois-ci الكول كمفاجاه. عندي لا فوتو، c'est une commande que j'ai mais حبيت نخدمها معكم، قلت لا pourquoi pas je vais directement travailler avec eux. donc لانو تاعي عفوا، والكروشي اللي نخدم به دائما هو الكروشي رقم 12 سي 12، نخدم دائما بالكروشي رقم 12. الخيط على زوج كيما موالفه. دونك نبداو على بركه الله. عقده البدايه فوالا. دونك تاع لانو شفناه، كنت وريت لكم كيفاه نعمروه، مي كمان قلت نعاودوه لهم بالك يكون الفيديو ماشي واضح. اذا نعمرو من نخدمو على الخيط. هذا جو بخومي دو بوبين، ما تشوفوش لي بوبين فارغين لخاطر انا بريسك جي فيني. دونك مع الاخر خليت لكم برك شويه. تسمى سي دي بياس لي ديرنيير بياس باش نخدموها مع بعض. ça prend moins du temps, je préfère. دونك انا جوسك لا سي فيني، ما نسحقش بليس كو سا. راح نقطع الخيط، نسيي نقطعو من الجهه الخلفيه تاع الخدمه، دائما نحاول نقطعو في الجهه الخلفيه. عفوا الصوت تاعي شويه. اذا نكمل. ان شاء الله يعجب لكم فقط ليكول. donc je mets ça de côté. نعمرهم
جو سي كي نعمر ونسيري الخدمة باش تتعمر لي لا بياس قد فوالا. حنسي نفيلميهم كامل على خطرة وطون عفوا. دونك هنا شفتو كيفاش جي غتريسي باش نزيد نعمر اكثر. فوالا انكور نزيد وحده ونغلقها. اذا انا حنزيد وحده ونغلق. فوالا ندير هنا اون ماي اون لير، حندير سلسله ونبدا ندخل في الفراغات باش ندير دي ماي سيري. دونك شاك فراغ نسيي ندير اون ماي سيري ولا منزل. فوالا عفوا. Apparemment j'étais pas en train de regarder. اسمحولي كنت نخدم ونخمم autrement, c'est pour ça حبست الهضرة. فوالا اذا سمحولي البنات كنت نكاميري فينالمون نو واش كنت نخدم ما كانش شو لا فيديو. اذا بعد ما عمرت لانو عمرتها هنا طلعت بسلسلة و اشاك فوا ندير اون ماي سيري في الفراغ. سي دي ماي سيري في الفراغ اللي كاين. هذا هو الفراغ. نسي نزوملكم باش تشوفوا الفراغ. اذا سي با كلير نهاولك. هذا هو الفراغ. نحي الفلاش بالك تبان لكم الصورة. نو بريفير avec الفلاش. نوريك نسي نكمل نخدم دي ماي سيري
هذا هو فقط الدور اللي يجي شويه صعيب باش ديري دي ماي سيغي، سينو لي دور الاخرين راح نديرو هنا 5 ادوار. اذا انا في الدور الثاني 5 ولا 6 والله لا اتذكر. اذا انا في الدور الثاني بعد التعمار تاع. اذا هنا لحقت لا ماي سيغي الاخرى، وين درت السلسله الاولى راح نسي ندير منزلقه، نسي نقفلها بمنزلقه ونطلع بالماي اون لاغ ولا سلسله واحده ونكمل بنفس الطريقه بالفراغات. عفوا نحي هيك كمل بلي ماي سيغي، خدمه سهله لكل جي. مي بحثالي وحده اون كليونت، دونك قلت سيت فواسي قلت لهم سيت فواسي ان شاء الله راح نخليه لهم مفاجاه، راح يخدموا ويشوفوا. ça demande pas trop du temps franchement سهل ما يطلبش وقت، خاصة للمكيسات في البيت تكون رابيدمون. اذا راني نكمل بلي ماي سيغي هنايا. سمحوا لي فينالمون كنت ما كاميريتش تعمر تاع لانو، من نخلي لكم لو ليان كيفاش نعمروا لانو، كنت خدمته لكم في موديل تاع الخلاله المربعه في جزئها الرابع، من نخلي لكم كمان لو ليان. الملتحقات على القناه هذا وين شافت القناه، لا هذا وين شافت لا فيديو ولا ديكوفرات القناه تاعي. ان شاء الله تعجبكم القناه، واذا ما تنسونيش بلي ابوني وجام سورتو دي بارطاج و دي كومونتير تعليقات تاعكم. اذا بعد ما غلقت الدور الثالث راح ندير الدور واحد، راني في الدور الثاني كيما كنا نحسبو في الخلاله. مي هذه حندير لها انظروا معي 1 2 3 تكتفي ب3 ادوار 4 عفوا 1 2 3 4. ماذا يعني ذلك؟ انا راني في الدور هنا، راني في الدور الثاني. عليك سي ديما كيما راكم تلاحظوا توالفيتكم تجيكم سهله. للتذكير فقط قلت لكم راح نعمروا 14 ولا نسحقوا 14 انو، عفوا راح نسحقوا 14 انو. اذا بعد ما غلقت هنا راني في السطر الاخير 1 2 3 هنا براسك سي الكاتريام سي ني با لو كا، خاطر لازم نعاود له ان اوتر تور. دونك هاوليك، واذا حسبنا منا دونك عندي لو بروميير لو دوزيام لو تروازيام لو كاتريام سي لو سانكيام. اذا حسبت منا راح ندير 5 ادوار تاع مارتا لانو، ومن بعد الدوزيام لو تروازيام لو كاتريام لو سانكيام، لكن انا نحسب هكذا. عفوا le premier le deuxième
لو troisième لو quatrième لو cinquième، لكن انا نبدا نحسب منا ما حسبش تاع مارتالانو. دونك سي لو بروميير puis le deuxième puis le troisième puis le quatrième. كملت تاع مارتالانو تاعي. حنسي نبارطاجيها ديريكتومون باش تخدموا معايا en même temps. فوالا فوالا برسك راني قريب نكمل. اذا انا كملت حتى لما يصير الاخرى اي جوست نغلقها بمنزلقه نقطع الخيط. نقطع الخيط هنا هايليك. نوريك لانو تاعنا واجده مازال ما حددتهمش بيان سور. انا حنلصقهم بالخيط. اللي حبت تلصقهم بالكروشيه تمام عليها غير كي تخدم الترتيب تاعها وتلصقهم. هذا مكان. دونك الفيديو القادم ان شاء الله راح يكون تعمار بلونين. انا نقول لكم اذا نخليكم ما تنسونيش بلي جيم بلوس دو كومونتير و اشتركوا ولا بارطاجيو لا شان اذا عجبتكم. بارطاجيو لا فيديو اذا عجبتكم هاد لا فيديو بارطاجيوها مع حباباتكم الاخر. اذا نقول لكم وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته.